تحية مجددة لكل الرفاق والرفيقات والخوت والخواتات الذين تتابعوا هذه القناة ديال موراكان ليبريشن، التي هي قناة من تستهدف التوعية والتعبئة والتثقيف. احنا في هذه الظروف اللي تمر بها المغرب، واللي هي ظروف مخاض، خاصة بعد ما سمي بالربيع العربي، حيث استقر النظام وتأكد أنه لن يتزحزح من هناك، فخدا راحته بهذا المعنى ديال الدارجة. النظام المخزني والملكية عندنا خدات راحتها، لأنها أشعرت على أنه هناك عجز تام ديال الشعب المغربي على زحزحتها. أكيد أننا إحنا ناس نحب الحياة، دونك الهدف ديالنا على غرار ما يقول هذه المخابرات، الجيوش الإلكترونية المخابرات وديال الإسلاميين الذين يتنفعون من النظام المخزني الهلاكي هذا، يقولون اننا نتوق لداكشي اللي تيسميوه، تيحاولوا يطروه بالتاطير ديني، زعما باش يبانوا راهم ناس مزيانين، تيقولوا ليه الفتنه والى اخره. لا، احنا بعيدا كل البعد على اننا نتوق ان نرى الدماء في شوارع المغرب. لكن التاريخ ديال الشعوب المتقدمه لم يكتب باغصان الزيتون والحمام. التاريخ ديال الشعوب المتقدمه والدول المتطوره والدول، عندما اقول الدول وعندما اقول الاوطان كما في سبق لي تندير الفرق. فعندما اقول الدول اتحدث عن الاجهزه الحكم. يعني الدول المتقدمه من الدول الغربيه مثلا تقدمت وقدمت لشعوبها ظروف انسانيه وظروف مواطنه وديمقراطيه الى اخره، فعلا ربما على حساب شعوب اخرى، لكن بالنسبه لمواطنيها هما تينظروا ليها على أساس أنها ما قدمته لهم، بحكم أن العالم والتطور والتاريخ كله كانت عجلته تتأتى باقتتال البعض على الآخر. أنا اليوم غنستغل هذه المقدمة هذه اللي ديال هذه المداخلات اليوم باش نرد على واحد مجموعة الأصوات تيقولوا لك مثلا انتم هذوك البلدان اللي انتم عايشين فيهم اللي في الغرب واللي هما راهما ديال صندوق النقد الدولي هما اللي سبب هذا الخراب اللي احنا فيه المغرب. انا غنرد، ما تنبغيش نرد مكتوب على دوك، لان خاصه غالبا ما تكون فيهم اللغه لاقطه وساقطه وداك الشيء، ما تكونش هدفهم هو يفهموا، بقدر ما تكون هدفهم هو ديك الشغل ديال اللي قالوها بالدارجه ديال عصافر الرويضه. انا غنرد اليوم فعلا صندوق النقد الدولي والبنك الدولي، البنك العالمي هذا، الفون مونيتير انترناسيونال ولا الاف ام اي كما معروف عندنا احنا في المغرب، و ذا وورلدز بانك ولا هاد لا بنك مونديال، هما اللي تتحكموا بمصائر الشعوب الان فعلا، وهما مسؤولين على ما آل اليه الاوضاع ديال المغاربه والاوضاع ديال التوانسه، الاوضاع ديال الافريقيين الى اخره. ولكن ها هو هاد جوج الابناك بالضبط هما ما تيقدروا يطغاو على بلاد حتى تتسلف منهم الفلوس. يعني هاد البلاد هذه خصها قبل ما تتولي هاد جوج المؤسسات البنكيه اللي تتحكموا فيهم الدول الغربيه وتحكموا فيهم خاصه الدول الامبرياليه مثلا كامريكا الى اخره، بريطانيا، الاتحاد الاوروبي الى اخره، ما يقدروا يتحكموا فيها حتى يكونوا الاجهزه الحكم ديالهم هما تورطات في القروض. اذا حنا غنجيو غنفسروها اليوم، واش الصندوق النقد الدولي ولا البنك العالمي هما المسؤولين على الخراب في المغرب، او لا انه النظام السياسي ديال المغرب اللي خدا القروض باسم الشعب المغربي وحطها في جيبه هو وهربها للخارج واستثمرها استثماراته الخاصه، ولم ينفع منها الشعب المغربي حيث انه طور مثلا البنيه التحتيه ديال المغرب، خلق استثمارات، خلق الشغل، خلق فرص ديال البحث العلمي والبحث التكنولوجي الى اخره. واش البنك الدولي مسؤول، او لا اللي مسؤول في الحقيقه هو الانظمه اللي نهبت ذاك القروض باسم الشعب المغربي كما قلت. يعني احنا شنو عندنا؟ البنك الدولي والمؤسسه ديال الفون مونيتير انترناسيونال ولا الصندوق النقد الدولي هما تما ينتظرون من الحكومات الفاسده والانظمه الفاسده باش تجي لهم تقول لهم سلفوني راني بغيت نحرك الاقتصاد الوطني، وهما يعلمون جيدا على انه غالبا ما، حيت عندهم اليات مثلا ديال المتابعه ديال ديك الفلوس فين تستثمرات، ولكن بطبيعه الحال هما مؤسسات داروا تما باش تيشدوا البلدان والاوطان وتتحكموا في المصائر ديالها، طالما ان الانظمه ديالها هي انظمه فاسده وانظمه غير وطنيه، لا يهمها مساله الوطن.
غنرجع للنموذج المغرب. هنا النموذج المغرب مثلا من ايام المقبور الحسن الثاني هذا، وهما تيتسلفوا الفلوس باسم الشعب المغربي، ولكن هاد الفلوس هذه ما تجيش كما يقدم في المشاريع التي تقدم البنك الدولي وصندوق النقد الدولي، على اننا غنديروا الشبكه الطرقيه، غنديروا السكك الحديديه باش الاقتصاد ينتعش. لماذا؟ انا نقول لكم، نشرح لكم. مثلا انا لا مشيت تسلفت من بنكه، هناك مجموعه الناس اللي تسلفوا من بنكه داروا مشروع، ولكن هذيك الفلوس اللي خداوها من البنكه شدوها وحطوها في المشروع وحاولوا يطوروا المشروع. 5 سنين 10 سنين 15 عام 20 عام كاع 25 عام المشروع هذاك تقوى حتى لدرجه انه رجع الفلوس اللي رجع بها الديون ديالو، زائد لي زانتيري، زائد الفوائد اللي تزادت عليه، وحرر نفسه وبنى راس مال اللي يقدر ينطلق به من جديد، ولا دابا انسان انديبوندون ولا مستقل، كانه عنده فلوسه اللي يقدر يستثمرها ومبقاش محتاج مثلا للسلفات. هذا علاش؟ لانه شد ديك الفلوس وخدمها في المشاريع اللي كان المفروض خصها تخدم فيه. نرجعوا دابا للنموذج المغرب مثلا كان تيجي تيتسلف تيقول باننا غنديروا الشبكه الطرقيه وغنديروا هذا، صندوق النقد الدولي تيقول له هي دول ما يسموها بين مزدوجتين، دول في طريق النمو، هي الفلوس، سيروا ديروا. تيجيو تيديروا دوك الطرقان اللي كنشوفوا مثلا حنا في الفيديوهات اللي تيجي تيقشرهم واحد غير بيدو، تيديروا دوك القنطرات اللي من بعد 3 سنين 4 سنين تيطيحوا، تيجيو تيديروا ديك السكه الحديديه اللي كل مره خارج منها تران وهارب منها تران، تيجيو يديروا داك التراموي اللي كل مره خارج ضرب واحد. اذا تيشدوا الخمس ولا السدس ولا ما العشور ولا ما عرف شنو هو، لا حنا نعتبروا تيشدوا الربع ديال ديك الفلوس وتيحطوها في الاستثمارات اللي قالوا عليها الصندوق النقد الدولي، وتيشدوا 3 الأرباع لي 3 كار ديال داك السلف وتيديروها في جيوبهم وتيهربوها للخارج ولا تيستثمروها في مشاريعهم الخاصه. اذا ملي تيجي وقت الدفع الرد للصندوق النقد الدولي ما كاين شيء، ماشي حيت صندوق النقد الدولي قبيح ولا حيت البنك الدولي قبيح، لا، حيت انه الناس اللي تسلفوا بالاسم ديالنا ما ردوش، ما استثمروهاش في الاستثمارات اللي كان المفروض يستثمروها فيهم باش ترجع فلوسها على بعد، على مدى متوسط مثلا، على مدى ديال 15 عام وديال 20 عام ترجع فلوسها، ونرجعوا الفلوس المستحقات ديال صندوق النقد الدولي ونقويو اقتصادنا عن طريق ذلك السلف، واللي مجموعه ديال الدول داروها. مثلا نعطي غير نموذج ديال مدينه جزيره صغيره اللي هي سنغافوره، اللي تسلفات الفلوس حتى هي من صندوق النقد الدولي ومن هذا، ولكن بنات وطورات التعليم ديالها، فنتجات جيل متعلم متقدم تكنولوجيا واقتصاد قوي ونافست في الاقتصاد الى اخره. اذا المسؤول على التخلف ديالنا حنا ما نبقاوش نجيو نرميو الكره عند صندوق النقد الدولي او الدول الغربيه، لا، هو الانظمه السياسيه التي فتحت المجال قدام هاد الناس باش يستغلونا. لانه لو كانت عندنا انظمه وطنيه ورفضت على انها مثلا تستثمر ديك الفلوس الا فيما كان يصلح للوطن، ما كناش غنكونوا مديونين اليوم. لان المغرب ماشي بلد فقير، المغرب عندنا نقدروا نحققوا اكتفاء ذاتي. انا نقول لكم نقدروا الاكتفاء الذاتي، ما نستوردوا لا حبوب لا والو من الخارج. لماذا؟ لو كان اننا عندنا هاد الاقطاعيين هادو اللي بينهم الاسره الملكيه ما تيستحوذوش على الالاف المؤلفات الهكتارات وتستثمروها في الفلاحه التي هي مخصصه للتصدير. فمثلا العائله الملكيه تحتكم على الالاف المؤلفات الهكتارات، كاين اقطاعيين كالعائله الخطاب، اقطاعيين اخرين بحال بن جلون الى اخره، ولكن يستثمرون هذيك الاراضي الفلاحيه ماشي لانتاج منتوجات فلاحيه التي ستوفر الاكتفاء الذاتي ديال التغذيه للمواطن، لا، يصدرون، تخدموا في الزراعه ديال المواد الفلاحيه التي سوف تصدر. اذا هما تيبيعوها للخارج وتيديروا فلوسها وتيخرجوها للخارج ترقد في الابناك، بينما حنا عندنا الاراضي اللي تنتج لنا المنتوجات ديال التغذيه اللي يمكن توفر لنا الاستقلال من اي استيراد ديال اي الحبوب ولا الذره ولا المنتوجات اللي تخرج منها الزيوت ولا المنتوجات اللي تخرج منها السمندر، قصب السكر والسمندر تخرج منها السكر الى اخره. لا، ما تيبقاش عندنا، تيولي عندنا العدد المساحات ديال الاراضي اللي قادره توفر للشعب الماكله هي محدوده، لان الاغلبيه الاراضي الفلاحيه واروعها اللي جات في المناطق الفلاحيه مثلا كالمناطق ديال بركان، المناطق ديال سوس درعا، المناطق ديال الغرب الى اخره، تيستحوذوا على هذا الاقطاع وتستثمروها في الفلاحه والزراعه التي لا تنفع
الامن الغذائي، بل تنفعهم هما وتيصدروا الى اخره. مثلا المبالغه في الحوامض، المبالغه في امور اللي تتصدر للخارج. اذا هنا مثلا صندوق النقد الدولي هو ما مسؤولش علينا، وكذلك الا تسلفوا باش يشريوا الحبوب ويقول لك لا راه تسلفوا باش يشريوا لكم الحبوب، لا، لان الاراضي الفلاحيه اللي عندنا عوض ما تنتج الحبوب وتتحقق الاكتفاء الذاتي الوطني تيستثمروها اقليه تيسطروا عليها واحد الاقليه ديال العائلات وتيزرعوا فيها داك الشيء اللي تيتصدر للخارج. اذا المسؤول حنا على الفقر ديالنا وعلى الوضعيه ديالنا المؤلمه ماشي هما الدول الغربيه، وماشي هو الصندوق النقد الدولي، وماشي هو البنك العالمي بشكل مباشر كنتكلم، يعني هادو دابا بشكل غير مباشر تيتحكموا في المصير ديالنا، ولكن المسؤول علينا هو اللي حل لهم الباب باش يتحل، اللي عطاهم الزمام الامور وعطاهم اللجام باش يحاكم اللجام باش هو اللي هو الاسره الملكيه في شخص انها هي الحاكم الاول والاخير ديال المغرب، زائد العائلات التي تلتف حولها واللي تتشكل ديك العائلات ما يسمى بالمفهوم ديال العائلات الاوليغارشيه، اللي تتشكل واحد التحالف طبقي تيخدم ضد مصالح الوطن واللي تنسميوه الكومبرادور. يعني هاد التسميه ديال الكومبرادور والاوليغارشيه يقدروا يبانوا انهم تغلاط الهضره، ولكن هما راهم سامبل وبساط، هو انه العائله الملكيه كحاكم سياسي فعلي بالمغرب يلف حوله عائلات برجوازيه ملياردير يتحكمون كذلك في وسائل الانتاج، وتيدير معهم واحد المافيا اللي تتحكم في المصير ديال الوطن وتتسيطر على خيراته وتتزيد تسيطر على الخيرات ديالو. هذا باش ننهيو ديك النقطه ديال حكا انتم تعيشوا في ديك الدول ديال الغرب وهما صندوق النقد الدولي يتحكم فينا. لا، كون كان عندنا نظام وطني ما كانوش غيوصلوا يتحكموا فينا. كاين الانظمه الوطنيه التي اشتغلت في الاقتصاد ديالها وشدات الفلوس ديال القروض ديال صندوق النقد الدولي وهذا واستثمرتهم باش انها تنتج ورجعات الفلوس اللي عليها ودابا في طور الانتاج. سنغافوره، كوريا الجنوبيه، عندك البرازيل، عندك المكسيك، ودابا ولاو ينافسون في الاقتصاد. ولكن دول كالمغرب بطبيعه الحال تيتحكموا فيها الخونه وتتحكموا فيها الشفاره واللصوص وتتحكم فيها الاسره الملكيه التي هي معروفه بالنهب والتهريب وتجاره المخدرات وتجاره الشراب الى اخره. بطبيعه الحال تيتسلفوا باسم الشعب وتياكلوها وما تيخليونا حنا غارقين مع صندوق النقد الدولي. بالنسبه للمؤسسه ديال صندوق النقد الدولي والبنك العالمي سلفوك الفلوس مولاي خصك ترجعها لهم، ما غترجعها لهمش تيجيو تيقولوا لك حنا نعطيوك سياسات اقتصاديه وبرامج اقتصاديه تبعها باش تقدر توفر لنا فلوسنا باش ترجعها لنا. وهذه السياسات الاقتصاديه بحكم انها جايه من صندوق النقد الدولي وجايه من البنك العالمي اللي هما مؤسسات تنتجوا من العالم الراسمالي ما تعرفوش هما الفقر ولا تعرفوك عايز تزير السمطه وتزير السمطه الملايين. اذا خلينا من داك التعاليق اللي تيجيو على المداخلات وداك الشيء، ان التعاليق هذا حقا لا وهذا راه نتوما تتعيشوا في ديك الدول اللي هي ديال صندوق النقد الدولي، انتوما راكم عايشين مع الشفار. لا، نتوما اللي عايشين مع الشفار، نتوما اللي خليتوا الشفار يتسلف باسمكم وما يرجعش الفلوس، يهربها هو للخارج وما يرجعش الفلوس. وفي هذا النطاق هذا نعطيكم نموذج. مثلا حنا الاخبار ديالنا ما عمرها هضرات على هذا الملف هذا. مثلا نوريكم هذا الملف هذا، ما تنبغيش ندير دوك لي زيفي سبيسيو داكشي، انا الجيل القديم تنبغي نهضر. هذا الملف هذا ديال البنك ديال HSBC اللي كانت وقعت لها فضيحه ديال انها تم في سويسرا. كان الامن السويسري المتخصص في هذا الشيء الابناك الى اخره اللي هي المخابرات وداك الشيء كانوا تيبحثوا في هذه القضيه، لان اكتشفوا ان سويسرا ان البنك هذا السويسري HSBC كان تيفتح الحسابات للناس اللي تيديروا الغسيل ديال الفلوس الغير معروف مصدرها. وكانوا عدد كثير من الناس اللي تورطوا في هذا الملف هذا، ومن بينهم بطبيعه الحال البطل ديالنا في التهريب، سيدكم ومولاكم، اجمل ملك في العالم، الظريف المسكين اللي مدور به الشفاره هو ظريف، تورط بها محمد السادس ولم ينكرها. لماذا لم ينكرها؟ لانه صيف طبرة، وهي هنا في هذا المقطع هذا، هو هنا باش نكونوا هنا هي، وانا غنقراها لكم ان هيز ليتر. محمد السادس صيف طبرة. هذا المقال هذا تيقول انه ورد ديال لو موند اللي كانت فضحت هذه المساله هذه، انه in his letter the king said that as he was in no way
is a fiscal resident of France, it is hard to understand under what conditions he is included among the elites of French tax evasion. انا نشرحها القضيه هذه ونترجمها، لان لو موند ملي خرجت هذا قالت لك ان خرجت المقال على ان شخصيات كثيره من اوروبا تم ضبطها بانها هربات فلوس غير معروف المصدر ديالها وحطتها في البنك ديال HSBC السويسري، و HSBC تكلفات بغسلها طمساتها وحولاتها وداك الشيء وخلات لهم فلوسهم راقده من هنا. الملك الرد ديالو الوحيد اللي كان عنده ديالو هو انه هو قال لك انا ماشي مواطن فرنسي باش المجله الفرنسيه تدخلني مع هاد الشخصيات ديال فرنسا ولا الشخصيات ديال اوروبا، انا من افريقيا قيلوني عليكم ما تفرشونيش. وهذا هو اللي قلت في مداخله سابقه انه المجيدي لما سولوه ما قال لهم نو كوماند، دون ما كاين بدون تعليق، انا ما عنديش تعليق. الملك في رساله رسميه لجريده لو موند البند ديالو اللي كان هو انني انا ماشي مواطن فرنسي، انا ماشي مواطن اوروبي، لاش دخلتوني مع هذه اللائحه ديال المواطنين الاوروبيين؟ وهما لانه هو بغا ولا ما بغاش هو ملحقه ديال فرنسا، لانه والديه واللي هما محمد الحسن الثاني ومحمد الخامس وباه وجدو هما ملحقه، هما بقاو في الحكم ليمثلون فرنسا، فلو موند تتعامل معهم لانهم مواطنين فرنسيين يرعون المصالح الفرنسيه بالمغرب. وحنا كلنا تنعرفوا بان الملك بالاضافه لاخنوش الاخ كلهم عندهم الجنسيه الفرنسيه بحكم انهم يشتغلون لصالح فرنسا. هذا الاش اس بي سي هذا هو انه قال لك انهم منها باش نعطيكم من اجل التوضيح فقط. مثلا من الشخصيات اللي كانوا ضبطوا في هذه البنكه هذه ماشي هما ما ذكروش غير محمد السادس، هما ذكروها هما هنا ذكروا تاع ملوك اخرين، من بينهم مثلا كان محمد السادس، كان حماد هذا الخليفه ديال البحرين، والامير سلمان بن حماد الخليفه ديال البحرين الى اخره. ولكن باش التعريف هو انه تقاد الملح ذاك الممثل اليهودي المغربي ديال الضحك هذاك الكوميديان حتى هو تورط في هذا الملف هذه، يعني انه بحكم انه الاخر عنده الاقامه عنده الجنسيه الفرنسيه وساكن في فرنسا، عنده الجنسيه الكنديه وعنده الجنسيه المغربيه، بحال دوك الهرافه ديالنا والشفاره اللي في المغرب عندهم 3 4 ديال الجنسيات الى اخره. اذا الفضيحه هذه اللي تتسمى اش اس بي سي ليكس هذا ما تهضرش عليها في المغرب، ودازت على انه في 2004 تيقولوا بانه الملك كان عنده تما 7.9 ديال المليون ديال الاورو، ولكن انه حط 2.2 ديال البليون ديال الاوروز ديال المليار الاوروز في هذيك البنكه في المرحله ديال 2000 من المرحله ديال 2004 حتى المرحله ديال 2012. هذا البحث هذا هو انه تم البحث فيه من طرف السلطات السويسريه، وتعاقبت الاش اس بي سي وخلصت الضروطات واعترفت بالملفات كلهم شكون اللي عنده هذا، ومن بينهم ناس كثار، من بينهم تا شوماخر اللي كان تيسوق الطوموبيلات هذا ديال فورمولا 1، كان منهم فيل كولينز اللي هو ممثل، كان منهم بطبيعه الحال هو تيتعاود الاسم ديال محمد السادس ديما مخشي وسط الشفاره وسط هذا، تينا تيرنر هذا المطربه، ديفيد بوي المطرب، كان منهم الملك عبد الله ديال الاردن، الملوك سبحان الله العظيم تيتشابهوا نفس الخصائل كلهم شفاره الى اخره. اذا هذا احنا تنشوفوا مثلا هاد الفلوس اللي تتخرج بلا ما تم التصريح بها، مع العلم اننا حنا تنعرفوا بانه الضرائب فلوس الضرائب في المغرب تتساهم تقريبا 25% 24% فاصله شي حاجه في الدخل العام، تجيب دي بي ديال الدخل العام ديال السنوي ديال الاقتصاد المغرب. يعني هاد الفلوس اللي تتخرج وتيهربها محمد السادس ليه والاصدقاء ديالو بحكم انه قادر يدير هذه القضيه هذه، تتهرب معها الملايير ديال المدخول اللي كان يقدر يتزاد في المدخول العام، وتتسبب لنا ازمات اقتصاديه، بالاضافه لان الفلوس تتسلفها النظام السياسي المغربي باسمنا وما تيرجعهاش. باش نوضحوا هذه هو انه ملي تيجي محمد السادس تيبقى يمثل علينا التلميه ديال التمثيل المسرحيه الهزليه ديالو الباهته هذه ديال انه مشروع التنميه ما نجحش. بطبيعه الحال ما ينجحش لانكم تتسلفوا بفلوسنا وتستهلكوها وتتشدوا فلوسكم وتتهربوها للخارج بلا ما تخلصوا عليها الضرائب باش ما نتنفعوش منها. اذا حنا ما تنتنفعوش من السلفات اللي تتسلفوا باسمنا من صندوق النقد الدولي والبنك الدولي،
فلوسكم والشركات ديالكم الكبيره والربح اللي منها ما تتخلصوش عليه الضرائب، هذيك الفلوس ما تستثمروهاش في المغرب، تتهربوها لسويسرا والبنما الى اخره. كيفاش بغيتو حنا يكون عندنا مشروع تنموي وان الاقتصاد ديال المغرب يكبر؟ ما فهمتش انا كيفاش حنا غادي نطوروا اقتصادنا، غيتطور الا نتوما غير تتهبروا منا، كل مره تتخونوا منا وتتهربوا. وهذه القضيه هذه لدرجه انه اصبحنا حنا نكته. كنت شفت واحد المقال جميل، هذه المداخله واخا تكون طويله شويه ولكن غندير لكم انا نوريكم. انا مثلا حنا باش نهضروا بالارقام ما نبقاوش نهضروا مع هاد القوم هادو العياش وداك الشيء وهاد السخافات. عاش الملك براسو جا قال لك المشروع ديالنا ديال التنميه فشل، والعياش تما جالس تيقول لك لا المغرب بخير احسن بلد في العالم، حنا غاديين لقدام، وانتم هذاك اللي تدافعوا عليه تعترف بفشله. والدفاع على نفسه بانه هرب الفلوس الوحيد هو انا ماشي من السكان ديال اوروبا، ما تدخلونيش في ديك اللائحه. يعني ما نكرش بانه تيهرب الفلوس وتيغسل الفلوس في الابناك السويسريه. مثلا اعطيكم هنا التنميه البشريه اللي هضر عليها هذا، حنا المغرب مكلاسي 123 هي هيومن ديفلوبمنت اندكس، المغرب 123. ولا جينا نشوفوا مثلا هنا غادي نشوفوا مثلا من 2010 ل 2015 ها هي مثلا غاداو تتنامى 0.60 غاداو تتكبر الهوه. لاش؟ لانه من مور ما سمي بالربيع العربي النظام هذا ارتاح وعرف راسو مربع تما وبدا يخون بدون تراجع، لان عرف راسو ما عندوش اللي يزعزعو. وانه الناس تيقول لك احنا خايفين نرجعوا بحال سوريا ما عمر المغرب غيرجع مع سوريا. لماذا؟ لان سوريا فيها هذاك بشار الاسد، عجبنا ولا ما عجبناش، ديكتاتور ولا ماشي ديكتاتور، ولكن الراجل دافع على رزقه، ما بغاش يخرج من تما، ما دارش بحال حسني مبارك والو، قال لهم انا نموت هنا وغندافع على هذه البلاد. الحسن الثاني ولا التربيه الحسن الثاني اللي هو محمد السادس، كونوا ميقنين في اول ضربه القرطاس من اول ميليشيا تكون في المغرب غيطيح السروال، ماشي غير غيتخلى على البلاد وغيطيح السروال ويخرج بسروال وطايح لبرا يقول لك انا شغلكم هذاك، لانه ماشي عنده ديك الشجاعه اللي عند بشار الاسد. ما يقدرش هو يدخل في حرب، هو غير كي تتنوض مسيره في جراده تيعلق لفرنسا حتى تيطفيوها ليه المجيدي والهمه وتيصنعوا ليه الصنعه وعاد تيتم راجع هو بحال الشويخه. اذا حنا ما عمرنا غنوقعوا بحال سوريا. حنا لو كان والله العظيم النهار الاول اللي نخرجوا وما نرجعوش ويجي العسكر ونضربوا معاه نطحنوا مع باباه غير بيدينا بلا سلاح، يعلق محمد السادس. كونوا هانيين. اذا نشوفوا مثلا الكلاسمون المغرب بين البلدان اللي يصلح فيها ان الانسان يمشي يدير فيها تجاره، من بين 177 بلاد هذه اللي تنقولوا هنا الكلاسمون ديالو 61. يقول لك المغرب المستثمرين، موازين تجيب المستثمرين. مثلا الحريه الصحافه 48. هنا الرشوه مثلا محاربه الرشوه، الاندكس ديال محاربه الرشوه المغرب مكلاسي 93 ما بين 177 بلاد، يعني ليست هناك محاوله لمحاربه الرشوه نهائيا. والمشكله هي انها الا جينا نشوفوا هنا غادا 37 الاندكس بوينتس اللي عندهم 37 يعني من 2010 ل 2016 ما كاينش محاوله ديال التغيير، لا بالعكس تيجيدوا ياخذوا راحتهم. نشوفوا مثلا السعاده، دراسات ديال سعاده الشعب المغربي، المغرب ما بين 177 دوله مكلاسي 87. وهذا الكلاسمون هذا تيجي من صندوق النقد الدولي اللي تينشر، ما تيشورش، هو تينشر لانه هو خصو مصالحه. هاد الناس مسلفين مني، خصني ندير عليهم بحث صحيح، وهذا الشيء كله صحيح. لاش خصو يعرف فلوسه فين هي ويعرف فين يتبعها. اذا تيكونوا تقارير كلها تقارير صحيحه. ولا باش نرجع هادو الارقام والاحصائيات، انا ما تنهضروش من تنوجهوا اتهامات باش تجي تدافع انت على الملك وغير عاش الملك ولا حامينا ولا خرج ياكلون الاحزاب. هذوك الاحزاب راهم ديال الملك، راه هو اللي صنعهم تيمثلوا عليك. حنا ملي تنقولوا محاربه هذا ما تنهضروش على الملك كشخص، كنهضروا على المؤسسه بما فيها احزابها الصفراء ودستورها الصفر الى اخره. دفعتي عليك هذوك كلهم والله ما كاين تما اللي ياكلك، بقاو غير الناس اللي يقدروا يخدموك ويقدروا يخدموا معاك باش يبنيو بلاد متقدمه، بلاد تضمن الكرامه والعيش الكريم للجميع.
ومن باب فوق هذا كانوا ضحكوا علينا حنا من بعد ديال بنما العالم كله. هذا ايسلاند، وزير ديال ايسلاند حصل مصيفط غير 65,000 دولار لديك البنكه ديال بنما، قدم استقالته خلال 3 ايام. هما خرجوا علينا هذا المقال هذا. هو انه المجيدي هذاك الفيلم ديال ليوناردو دي كابريو ديال كاتش مي اف يو كان، انه قال لهم المجيدي، قال لهم حنا انا ما عندناش مشكل، حنا هنا صاحب الجلاله فلوسه هذيك يديها فين ما بغى. قال لك العالم كله اهتز بالويكيليكس ديال الكوارث ديال بنما الا المغرب. ما تذكراتش لا في الجورنال المغربي، لا في صحيفه ديال القناه، لا في الاخبار القناه، لا في البرلمان، ما تناقشتش. فاحنا ردونا حنا هما النكته، وان المجيدي اللي تيتكلم باسم الملك اعتبروه هو بحال داك الفيلم ديال ليوناردو دي كابريو كاتش مي اف يو كان. اذا حنا بلا ما نبقاو نغطيو على هذا، حنا ديما نخاطبكم بالارقام والادله والستاتيستيكس، الاحصائيات. فلا داعي على انكم تبقاو تجاوبونا بالعاطفه وتجاوبونا الفتان وتحاولوا تستغلوا الدين مره اخرى عاوتاني باش تبينوا لنا زعما حنا رحنا الفتان. لا، الفتنه هي السكوت على الحق. لاننا حتى في المعتقدات الدينيه والثقافه الدينيه تنعرف ان تيقول لك الساكت عن الحق شيطان اخرس. يعني نتوما محسوبين شياطين الا كنتو خرس، ولكن الا كنتو تدافعوا عليه فانتوما شياطين اكثر من هذاك الشيطان اللي تتامنوا به نتوما. اذا هذه المداخله كانت كرد على هاد المهزله ديال محمد السادس ديال المشروع التنموي فشل، ديال التنميه البشريه فشل وخصنا مشروع اخر. راه المشروع سوف يفشل طالما انت هو على راس الوطن، وطالما اكبر مهرب هو اللي تيحكمنا وهو اللي مطبع العرش ديالنا ومدور به مافيا ديالو ديال المخدرات والدعاره والعقار والنهب والطاقه والتسمصير الى اخره. فما عمرنا غينجح شي نجاح مشروع تنموي لن يتأتى لنا إلا إذا تمكنا من بطر هذه المافيا هذه نهائيا وسد الطرق عليها في التحكم بمصائرنا. إذا إلى حتى الملتقى بمداخلة أخرى. تحية لكم، والمجد والخلود لكل المناضلين والمعتقلين السياسيين، وعلى رأسهم معتقل الحراك الريف. وتحية لكل الأصوات الحرة التي لا ترضى أن تعيش خنوعة ولا ترضى أن تسكت عن الحق. وإلى حين بناء وطن ديال الكرامة وديال العدالة الاجتماعية وديال المواطنة الكاملة، أراكم وأحادثكم مرة أخرى في مداخلة قادمة. تحياتي ومع السلامة.